أمّا قعدت أنا وأحمد نادر قُلت له: "أحمد عندي فكرة للفيلم ده." قُلت له: "ما تيجي نجيب وجوه جديدة." قُلت له لحاجتين، وجوه جديدة ده رقم 1 إمم. يعني زي ما خدنا عادي بالضبط. رقم 2 ما تيجي نخلّي الناس تحس إن الفيلم كإنه حقيقي، أيوه. وده السبب اللي أنا طلعت فيه في الفيلم باسمي، آه. طلعت أحمد، حتى تلاقي الممثلين إمم. الله يرحمه محمود الفيشاوي شبهي. آه. وأمي وأختي، يعني في إمم. تقارب في الشبه شوية، عشان إمم. كان نفسي الفيلم ده يوصل للناس إنه يحسّوا إنه كإنه حقيقي، حقيقي أنا أحمد حلمي أنا اللي كذا، في إمم. كذا وحصل له كذا وعمل له كذا، فيعني يغوّط أكتر إمم. ويغرس أكتر. طيب على قد ما 70% من صناع المحتوى السينمائي في يوتيوب وغيره اتكلموا عن فيلم ألف مبروك، ده إن لم يكن كلهم يعني، إلا إني عايز أتكلم على الفيلم ده علشان هو بالنسبة لي بيمس حاجة شخصية حبتين كده، ونادرا ما بقول كده على أي فيلم أو أغنية أو أي عمل عموما، لكن ألف مبروك وخصوصا شخصية أحمد حلمي في الفيلم ده بتمثلني بشكل كبير جدا. يمكن دلوقتي ما بقتش بتمثلني قوي، بس قبل كده عايز أقولك إن شخصية أحمد جلال دي كانت أنا. وبرضه عايز أقول حاجة تانية عمري ما قلتها على أي عمل، بس فعلا فيلم ألف مبروك غيرني. أنا رامز جلال ودي البرسونا، والنهارده حابب جدا إني أتكلم عن أكتر فيلم أنا بعتبر نفسي فيه إن كاست، مع إني مش بعرف أمثل. لو كنت أنا رحت كده مثلا في مكاتب الكاستنج ساعتها كان ممكن أمثله عادي جدا، مع إني ما بعرفش أمثل، وده اللي هكلمك عليه النهارده. وطبعا بكل تأكيد كل اللي فات وكل اللي جاي ما ينسناش إن الحلقات دي برعاية ميركلي ميوزك، وهم السبب في إن إحنا مكملين في الشو ده لحد النهارده بعد ما أنا كنت متوقف فترة طويلة جدا. فحابب المرة دي إن أنا أتكلم عن فيديو كليب الغربة إنتاج ميركلي ميوزك، أغنية خفيفة جدا، ليركس خفيفة جدا، وتصوير حلو جدا، وهم نادرا ما بينزلوا فيديو كليبس بالطريقة دي. مستني كل الناس إنها تدخل تشوف الفيديو كليب اللي أنا حاطط اللينك بتاعه في الديسكربشن وتقول لي رأيها. وبرضه ما تنساش إنك تعمل سبسكرايب لقناة ميركلي ميوزك، اللينك بتاعها برضه في الديسكربشن. حسام، انت سامعني يا ابني؟ امك ماتت. اولا عايز اقول لك بس ان سواء الفيلم متاخد من فيلم اجنبي او لا مش موضوعي خالص، وما تحزقش قوي في الموضوع ده يعني، عشان هو على الاقل فيلم حلو فاهمني. يعني دلوقتي بيسرقوا الافلام وبرضه بيعملوها وحشه قوي، فما تركزش في الكلام ده. وبالمناسبه عشان برضه تبقى مطمن، الفيلم اللي هو مقتبس منه مش زيه خالص 100%، يعني هو مختلف عنه تماما. المهم وسريعا جدا، فيلم الف مبروك انتاج سنه 2009، اخراج احمد نادر جلال وكتابه محمد دياب وخالد دياب. احداث الفيلم كله بتحصل في يوم فرح احمد، وبتنتهي قبل دخوله الفرح بدقايق، بحيث بتحصل حادثه لاحمد وبيموت قبل ما يدخل فرحه. وبمجرد ما بتحصل الحادثه دي بيصحى وبيكتشف انه كان بيحلم. وبيتكرر الموضوع ده على مدار الفيلم كتير جدا، بيلاحظ ان كل مره بيصحى فيها اليوم بيتكرر بحذافيره، ومهما بيحاول انه يغير في تفاصيل اليوم بتكون النهايه واحده، وهي ان الساعه بتدق 12 وبيموت احمد. فكرة بسيطة جدا لكنها جديدة علينا وجريئة جدا ساعتها ودلوقتي والله. والرسالة اللي بيحاول الفيلم انه يقولها ما تستحملش اي نوع من انواع الكوميديا، برغم ده الفيلم مليان كوميديا لحد اخر نص ساعة مثلا. ده اللي انت عارفه اكيد عن الفيلم، وده مش موضوعي خالص. علشان اكمل الحلقة دي كنت محتاج قاعدة كده مع نفسي اكون صريح جدا معاها، معترف بكل حاجة انا عملتها في حياتي باختلاف شخصياتي طول الفترة اللي فاتت ومن اول ما بدأ وعي يتكون. فالفيلم من اول دقيقة بيسعى انه يعرفك مين هو احمد. نرجسي واناني، مش بيفكر في اي حاجه غير نفسه، مصلحته هي الاهم، وده مش بيخليه عارف يندمج مع اي حد في حياته. لدرجه ان خطيبته اللي المفروض هو كان هيتجوزها في الفيلم ده، فرحهم كان يومها حرفيا، بتظهر 3 مرات في الفيلم. مره مع ابوها واحمد بيقول لهم انه مش عايز يروح الفرح عشان موضوع ان اليوم بيتكرر وانه بيموت والكلام ده، ومره تانية وهو بيكلمها في التليفون ليله فرحهم وبيبان جدا انه مش مهتم باي حاجه هي بتقولها، وبيبان انه لا بيحبها ولا عايزها اصلا. ومره ثالثه برضه بيكلمها في التليفون، وبمجرد ما بتبدا تتكلم بيرمي التليفون
التليفون في النيل حرفيا. اهله علاقته بيهم متدهوره على جميع الاصعده، وده نتيجه لشخصيته اللي اخر همها هي العيله والاهل وكل الكلام ده. شخص بيحكم على كل حاجه من غير ما يفكر ولا يركز ولا يعمل حساب لاي روابط ومسميات اجتماعيه، لدرجه انه بمجرد ما يسمع مكالمه لابوه من نصها وخارج السياق تماما بيصدق ان ابوه حرامي ومختلس، وان امه مدمنه مخدرات، وان اخته مكفلاه مع صاحبه الوحيد اللي ظهر في الفيلم كله، واللي بالمناسبه احمد ما لجأش لصاحبه طول الفيلم الا علشان مصلحته. وده كله بيبين لنا اكتر واكتر مين هو احمد. وجسوت كان عندي الشجاعه الكافيه اني اعترف لنفسي، وده الاهم، ان شخصيه احمد جلال دي كانت بتمثلني في فتره ما بنسبه 100%، وما زالت بتمثلني في شويه حاجات زي اني متسرع وبصدر احكام ما يعلم بيها الا ربنا. هو 80% من اللي انا بتوقعه ده بيطلع صح، يعني علشان انا عندي نظره تشاؤميه كده، وانا دايما معتنق مبدا ان اتوقع الاسوأ لان غالبا هو اللي هيحصل، وللاسف هو بيحصل. بس الديفولت في حياه الانسان والطريقه اللي المفروض يعيش بيها مش بتبقى بالشكل ده، ومن غير بقى موضوع حسن النيه وكده. لكن فعلا انا عمري ما بالي كان رايق لمده اكتر من يومين مثلا، عشان كده دايما بفكر يعني حتى في اي حاجه حلوه بتحصل لي بقعد بقى بعدها اقول ها يا ترى هيحصل ايه ندمني، طب يا ترى هيحصل ايه وحش بقى يعكنني بعد ما اتبسطت. والمؤلم في حياتي دي ان ده اللي بيحصل بالفعل، وده اللي بيخليني مستمر في نظريه ان الاسوأ دايما هيحصل ده. عشان كده مش بتفاجئ من البصاير. اسلوب حياتي مرهق لدرجه ما حدش يستحملها. احمد من بين كل حاجه يقدر يتمناها اتمنى انه يعيش للابد، ودي حاجه انا ما فهمتهاش مع اني فاهم سيكولوجيه الشخصيه دي جدا. عشان كده استغربت انه عايز يعيش للابد. في العادي كل ما بتطول في حياتك بتتعب اكتر، تكتشف حاجات تتعبك اكتر واكتر، وخصوصا لو شخصيتك زي احمد كده او زيي للاسف. وده بيحصل بمجرد ما بيتمنى احمد انه يعيش للابد. بعتبر اللي حصل في الفيلم ده هو رساله، اللي هو لو علمتم الغيب لاخترتم الواقع. ومش شرط الغيب كمان، لا ده ساعات الواقع نفسه بيحصل فيه حاجات الواحد احسن له ما يعرفهاش. منير اللي شغال مع احمد بيظهر انه اكتر حد مبسوط له وفرحان بيه وبفرحه وبتاع. مع تكرار اليوم ومحاولات احمد انه يغير السيناريو اللي بيحصل، بيعرف ان منير ده حاقد عليه وكارهه وبيتريق عليه قدام الموظفين. ابوه اللي علاقته بيه متوتره جدا، مع تكرار اليوم برضه بيعرف احمد مع تكرار اليوم ان ابوه بيعرض نفسه لكل خطر والتاني ولكل مصيبه واختها علشان خاطره. مديون باقساط عربيه احمد وبيته وفرحه، قرر انه يسوي معاشه بدري وياخد فلوسه بدري عن ميعاد صرفها بيومين علشان يامن لاحمد الكام يوم اللي جايين دول. وبالصدفه بيحصل جرد في الشركه اللي شغال فيها ابو احمد، وبيكتشفوا ان في فلوس ناقصه وخرجت مش في ميعادها. في الاول بيتهموا احمد انه حرامي، لكن بعد ما بيعرف التفاصيل اللي قلت لك عليها دي بيتغير وبيغير رايه. امه اللي على طول بتجري وبتصوت في الشقه بمجرد ما بيشوف انبول الترامادول بيتهمها انها مدمنه، بيبقى سبب في تعبها اكتر واكتر وكان هيسجنها حرفيا. ده مش بقصده، بس ده كله عواقب لتسرعه واطلاقه الاحكام من غير اي تركيز. ولما بيعرف الحقيقه ان امه عندها كانسر برضه بيتغير. اخته اللي بتكلم صاحبه بيتهمهم لحظيا انهم مغفلينه، بيضربها وبيخسر صاحبه. لكن لما بيعرف الحقيقه وان لا اخته ولا صاحبه كانوا مرتاحين وهم مش قايلين له، وانهم كانوا في حاله بحث مستمر عن فرصه يقولوا له فيها، وكان موقفهم شخصيته الزباله، اول ما بيعرف كل ده برضه بيغير وجهه نظره وبيصلح الموضوع. حتى المواقف الصغيره، يعني هو اطلق حكم على الراجل ده في الشارع كده انه حرامي وخلاص، بعدها بشويه بيكتشف ان لا مش حرامي، وحاجات من دي كتير بقى على مدار الفيلم. وكل اللي حصل ده بيتقدم لك بعدها ان احمد بياخد باله وبيعرف يصلح المواقف دي. لكن اللي انا شخصيا كنت احب فعلا انه يوصل للي بيتفرج من الفيلم ده ان مش دايما هيبقى قدامك الوقت انك تتغير. لو ما بداتش من اللحظه دي تعرف انت بتعمل ايه غلط وايه اللي مش مخلي علاقتك بفلان ولا فلانه كويسه، ممكن ما تلحقش. ده لو انت لسه عايز تعرف فلان ولا فلانه دول اصلا ومهتم يعني انهم يبقوا في حياتك. لكن الكويس واللي لمسني انا شخصيا ان احمد مش وحش، بدليل انه غير كل حاجه بمجرد ما فهم اللي ما كانش فاهمه، ولا كان مدي لنفسه فرصه انه يفهمه. حاول يغير الواقع حتى لو كان القدر محتوم. القدر مش بتاعنا، يعني احنا اولاد النهارده على راي امال ماهر، احنا معمولين للحظه دي هنتصرف فيها املا في مستقبل دنيوي احسن واخره بكل تاكيد ما نندمش عليها. لو جردنا الفيلم من كل حاجه هتلاقي ان يوم احمد هو تجسيد لحياه الانسان اللي هيتغير لونها وملامحها بتغير شخصيتك. لما كان احمد جلال الوحش كانت سودة في وشه، ولما اتغير قدر يعيش يوم على الاقل هو راضي عنه حتى لو كان الاخير. علشان زي ما يوم احمد بيمثل حياه الانسان، فبكل تاكيد اخره الحياه دي مهما كانت مدتها وحوادثها ومدى حلاوتها او مدى سوءها اخرتها محتومه وهي الموت. الفيلم ده اعتبرته دعوه للهدوء كده، فرد ظهرك، اقعد كده، خد نفسك، نظم حياتك، شوف انت بتعمل ايه غلط. طالما النهايه كلنا عارفينها يبقى ليه نركب دماغنا ونعيش طول الحياه اللي كده كده احنا عارفين ان هي هتخلص واحنا متضايقين ومتعكنين وبنعمل حاجات غلط. بمجرد ما احمد بيغير الواقع بتاعه بيتبسط، لكنه بينسى ان القدر عمره ما بيتغير. ولو كان مكتوب له ان حياته هتخلص وهو حزين فمش هتفرق اذا اتبهدل هو ومات ولا يعيش هو بألم موت اقرب الناس ليه، واللي خصوصا لسه مدرك اخيرا انه فهمهم وانه كان غلطان معاهم لفتره لا يستهان بيها.
ويقرر انه يبقى مؤثر ولو لاخر مره. لو كان حد هيكمل في الحياه دي فعلا يبقى على الاقل يكمل وهو شايل ذكرى حلوه ومحاوله شخص هو بيحبه انه يتغير برغم صعوبه الموضوع. ممكن نقول انه انقذ اهله علشان اكتشف انهم ما يستحقوش يموتوا ولا يتعاقبوا، وان لو المفروض حد يتعاقب يبقى هو. يعني شوف سبحان الله، بعد ما كان شايفهم فضحوه وعروه. بس هي دي الحياه، كلنا وجهات نظر بتتغير وتفكيرنا بيتغير، واللي مش بيحصل له كده بكل تاكيد هو اللي عنده حاجه غلط. تمسكك براي غبي او وجهه نظر مختلفه لاكبر وقت ممكن مش هيخلي الناس تقول بص بقى الواد الثابت على مبدأه اهو، لا ده انت هتبقى حمار. يعني اللي ثابت على معتقدات غبيه ده يبقى حمار. انا بحب جدا فتره بدايه الالفينات اللي اتعمل فيها افلام حلوه قوي، وعلى قد الامكانيات ساعتها اتعملت تحف، حاجات مبذول فيها جهد، كوميديا حلوه وقادره تعيش لحد النهارده. اصل سهل جدا انك تتفرج على فيلم اكشن في التسعينات مثلا وتتبسط، لكن من اصعب ما يمكن انك تتفرج على كوميدي في التسعينات وتضحك. الضحك حاجة تانية خالص وصعب جدا. حلمي حط في الفيلم ده لمسة نقلت تصنيف ألف مبروك تماما. من غير كوميديا حلمي كان هيبقى فيلم درامي حزين، لكن قدر يكسر التقل اللي في الفيلم ده. وزي ما قلت لك أنا كنت صريح جدا مع نفسي ومتيقن إن عندي صفات كتير غلط ومش عيب إن أغيرها، مش علشان حد، هو علشان نفسي في المقام الأول. بس كده ده اللي كان عندي عن الفيلم ده. ما تنساش إنك تعمل سبسكرايب على يوتيوب وتفعل جرس التنبيهات والحاجات دي كلها. ولو أنت مهتم إنك تعرفني بره يوتيوب اعمل لي فولو على الانستجرام، هتلاقيه تحت الديسكريبشن. وبس كده.